أعيد لي أبي. سهلا بالشامي. يوبرني اللي خلقك ولود عيوني أنت. يعني ما رح أقول لك غير جينات. بنت الأصل. ليا. بعمره أنا. يا عيني عليك أصيل أنت. والله ليك أعيد لي أبي، أول كتاب لإلي، بدي أقول إنه أحلى مرحلة شخصيا لإلي أو بتعني لي، وأنت بتعرف يعني غلاوتك بالنسبة لإلي، إنه هذا الكتاب يصير بين إيدين الشامي، لأنه يمكن بيشبهنا كجيل، ومو بس عن فقدان الأب، بيشبه حالة إنه الواحد يكون بمتاهة اللي هو ما بيعرف شو هو، فبين يديك. أول شيء أنا فخور فيك وبأي حدا من أولاد بلدي عم يقدر يثبت حاله بأي مجال هو فايت فيه. تاني شيء بعتقد ما في حدا سوري بالحرب الطويلة اللي عشناها ما عاش حالة الفقدان اللي أنت عم تحكي عنها إلى حد ما مع كل جوانبها، واللي أنا كتير متحمس لأقراها كلياتها. فبرجع بقول لك فخور لأنه كل حدا بيعبر عن الحالة السورية الإنسانية اللي مرينا فيها نحن بطريقة، أنت بتكتب وأنا بغني وهو بيرسم.